الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الإنسان أنه يفتح بطن السمك وينظف السمك من الداخل في المنام علامة على الرزق الذي يأتي إليه في الحياة بكل سهولة، والله أعلى وأعلم. فتح بطن السمك وتنظيف السمك إشارة على المنزلة الرفيعة العالية لصاحب الرؤيا، وأن صاحب الرؤيا إنسان متواضع ولا يحب أن يتكبر على الآخرين، والله عز وجل أعلى وأعلم. رؤية الفتاة العزباء أنها تفتح بطن السمك وتنظف السمك في المنام علامة أنها إنسانة نظيفة في بيتها ونفسها، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة فتح بطن السمك وتنظيفه إشارة على الأمور الطيبة لها في الحياة، والله أعلى وأعلم. رؤية تنظيف بطن السمك في المنام يؤول على الزواج للفتاة إن كانت عزباء، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تنظف بطن السمك في المنام علامة أنها إنسانة نظيفة في نفسها وجسدها وبيتها، وأنها تهتم كثيرا بنظافة بيتها وأولادها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. طبخ السمك مع الأرز وأكله في المنام علامة على تغيير الحال للأفضل في الحياة لصاحب الرؤيا، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الحالم أنه يأكل السمك مع الأرز في المنام إشارة عن الرزق الذي يأتي لصاحب الرؤيا بكثرة إن كان حجم السمك كبير، والله أعلى وأعلم. رؤية تنظيف السمك من بطنه ومن الشوك في المنام وأكله صاحب الرؤيا علامة على الرزق الذي يأتي إليه بكل سهولة وبدون تعب منه، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية الميت يقلي السمك في المنام إشارة على تحقيق الأهداف في الحياة. إذا رأت المتزوجة أنها تقلي السمك في المنام إشارة أنها تجتهد في العمل